موضوع طريف يهم التوانسه الكل. يظهر لي كان توا نعملوا دوره قبل شقل فتر في لي تيران دو سبور لما نلقاو ولاد الحومه الكلهم دون لي ماتش دو فوت. دونك على هذاك اخترنا باش نحكيو على ممارسه الرياضه في رمضان، معناتها ممارسه الرياضه والصوم. وفي هذا الاطار دونك استضفنا السيد الدكتور وليد بن حميده. عسلامة وليد. عايشك سلام. دونك وليد vous êtes médecin du sport et algologue. Oui. واش معناتها algologue؟ Algologue معناتها traitement de la douleur chronique. ودكتور وليد زاد سي لو ميدسان نتاع ليكيب ناسيونال دو تايكوندو. دونك مرحبا بك معنا. عايشك مرحبا بك. وشكرا على قبول الدعوه. والله بكل سرور. بما انه كما قلت تفضلت وقلت لي رمضان شهر الانطلاقه جديده في برشا حاجات وخاصه الرياضه اللي هي تهم التوانسه الكل، بما ان عندنا تاريخ حافل معناها في تقاليدنا، عندنا تاريخ كبير برشا في الرياضه. مرحبا بك. وليد برشا عباد تخمم اللي سبور في رمضان اي ريسكي. لو فري دو فو من لي دو روسو هذه شنيا؟ صحيح اللي برشا من الناس يخموا ثقافيا ولا يخموا اللي فما ريسك مع السبور، بينما هو سبور اكيد فيه ريسك. فما حاجات اخرين مع السبور كيما السخانه، الكليما نتاعنا الى شو اي هوميد، كيما لا ريكوبيراسيون اللي بعد السبور كي في بارتي دو لونترينمون، كيما زاد لي زادابتاسيون نتاع البدن نتاعنا معناها قدامها ستريس pour l'organisme. Le sport il est reconnu que c'est un facteur de stress. هذوما الكل يخليو اللي السبور يلزم يتعمل بطريقه ريزونابل ريزوني، معناها بطريقه اخرى يلزم السبور يتعمل يوميا، وهذاك هو الهدف، من غير ما تاخذ حتى ريسك باش نجم تواصل. على خاطر رمضان فيه اكيد اهداف دينيه وفما زاد اهداف شخصيه اللي هي شخص c'est une mise à l'épreuve de sa volonté. وبما انه هو قادر باش يسيم ينجم زاد قادر يعمل حاجات اخرى ايجابيه، بما انه الرياضه هي اول اداه مداواه تدخل وتحسن جوده الحياه نتاع اي شخص يعمل رياضه بانتظام. دونك اللي مستانس يعمل سبور ينجم يكمل يعمل سبور على روحه في رمضان. ينجم يكمل بصفه مش عاديه، بصفه استثنائيه شويه، معناها مختلفه شويه. يلزم يعرف يختار الوقت اللي يعمل فيه سبور، يعرف يختار الشارج نتاع السبور، يعرف يختار زاد كيف بعد شقال الفتره، على خاطر ما نجموش نحكيو على الرياضه الا ما نحكيو على التغذيه السليمه اللي فيها خاصه الماء. دونك التغذيه والماء مهمين جدا باش يكونوا متوازنين. تعرف لي ريسك الكل نتاع لي بليسيور سبورتيف سي بارابور على ريغيدراتاسيون، شرب الماء اللي نحن نعملوه في شقال الفطر ونعملوه في 8 سوايع، على خاطر رمضان 16 ساعه دابستينونس يلزم يكون واحد عنده طريقه معينه باش ينجم يرجع بهم وينجم يواصل يعمل الرياضه نتاعو. دونك هو احسن وقت في النهار في رمضان بور فير دو سبور؟ في الصباح، في نص النهار، قبل شقان الفطر، بعد شقان الفطر؟ هنا الوقت ذو اهميه قصوى. يختلف انت والنيفو نتاع السبورتيف. لو كان مثلا سبورتيف افيري معروف يلعب مع الفريق القومي ولا يلعب مستوى معين تاع الرياضه، هذاك حسب لي زيتود اللي نعرفوهم احسن وقت للبرفورمانس هو ماذا بيا يعمل الصباح. اما سينو الاخرين ينجموا يعملوا في النهار الكل، واحسن وقت في النهار هو عاده قبل شقال الفطر. علاش قبل شقال الفطر؟ على خاطر جوست ابري تبدا المرحله نتاع الريكوبيراسيون اللي هي لا ريهيدراتاسيون وما الى ذلك، معناها من التعويضات الخسائر الماء نتاع الماء ونتاع لي زوليغو اليمون نتاع. وقبل شقال الفطر لي ريزيرف ils ne sont pas puisés، معناتها il n'y a plus de réserve donc de la journée non؟ هو قبل شقان الفطر هو يختلف باختلاف الشخص، كل واحد واللي ريزيرف نتاعو. اون بارل لا دو لا ماس غراس ولا ماس ميكر، زاد لا كومبوزيسيون كوربوريل، كل واحد بدنه كيفاش، قداش عنده نسبه المياه نسبه كذا. لكن بطريقه عامه بصفه عامه السبور اللي نحكيو عليه نحن سي اون اكتيفيتي فيزيك ادابتي، ماهيش رياضه نتاع قويه، لا بيان او كونترير تتعمل دو فاسون ريزونابل اي ريزوني بشويه بشويه دوسمون مي سيغمون. وبالعكس الرياضه راهي عندها برشا كيما نحن مخلوقين من جسد وروح وكل شيء، جسد وروح، معناها الجانب النفساني وجانب الراحه نتاع الاسترخاء، الجانب السيكوريتي اللي هو لو ستريتشينغ قبل ومن بعد، لي شوفمون يسمو يتعمل مليح زاد اوسي. هذوما الكل يخليونا من الاول باش نعملوا شويه رياضه متزنه مده معقوله من غير ما نتعبوا رواحنا. والهدف كما قلت لك من الرياضه هي لا ديسيبلين والانتظام، والهدف على شهر كامل. مش نعمل انا سبور اليوم نقوى على روحي راسيلي من بعد معناها ما نكملش نعمل
معناها l'activité physique adaptée هذه. Donc voilà, quelle est la meilleure activité physique recommandée في رمضان؟ La marche et la marche. من أهم الرياضات هي la marche rapide ما فيهاش ريسك بالنسبة للمفاصل. agréable خاطر ماكش تعمل في مجهود تنجم تطول فيها في الوقت. شنو ياخذ لا مارش تخلينا نخدموا بدنا الكل وخاصة نكونوا كونسيون بالتنفس نتاعنا. معناها تو سكي كارديو فاسكولير كارديو ريسبيراتوار يكون عادة معناها يتجاوب بطريقة إيجابية جدا مع المارش من غير ما تعبوا روحنا. وبعد شقن الفترة سبور اللي بعد شقن الفترة معناتها السبور نتاع اللي بعد شقن الفترة زاد يتعمل فما بعض من الناس اللي تبارك الله كيما قلنا قبيله يعملوا برشا رياضة هذوما ناس اللي ينجموا يعملوا ترافاي دون انتونسيتي أكثر شوية. بعد قداش باش شقن الفترة؟ عادة بعد ساعتين عملية الهضم هي تدوم ساعتين بعد ساعة 4 سوايع. بون هنا انت طريقة الأكل كيفاش؟ شنو هو كلا وكيفاش كلا؟ اكزاكتومون. فما شكون تلقى بون نحن عندنا ثقافة التوانسة ناكلوا كل شيء صح بشفاء وهنا ضربة واحدة. فما شكون يعمل اون بون ريبارتيسيون تاع الماكلة ياكل برشا مرات وشوية شوية شوية بطريقة متوازنة. وعادة بالنسبة للرياضي يلزمو يختار يلزمو يعمل انسيبلاج يعرف الأهمية الأولى ليا سي باش يعاود يشرب بك المشروبات ويرجع لي نيوتريمون كيما الحديد وكيما برشا حاجات اللي يخسرهم وقت اللي فما ايبر سوداسيون وقت اللي يخرجوا في العرق الكل هذوكم يرجعهم هذيك الاولويه نتاعو ومن بعد ياكل برشا مرات باش ينجم يقاوم من غدوه ويكون يعمل لي ريزيرف نتاعو نتاع الجليكوجين مثلا بالنسبه للغدوه باش يعمل ايفور وتكون ماكله متقسمه على 8 سوايع من شقان الفطر حتى السحور. وشنو المأكولات المحبذه معناتها اوسي بيان في شقان الفطر كيف السهريه كيف السحور؟ المأكولات المحبذة بون هذا كل شخص كيفاش معطينا ناخذوا الكمية اللازمة من المياه. مانيش نقول لك اي خاصة المياه وما تنساش اللي ليفور فيزيك اللي نعملوا فيه مع الصيام عادة ما عندناش برشا وقت 8 سوايع برك غزمو نحن في بلدان أقل نحن عندنا 8 سوايع نجم نفطر فيهم ماذا بينا 8 سوايع هذوكم en fraction فيهم برشا مرات beaucoup de prises معناها alimentaire et hydrique. Culturellement c'est pas évident. الشقة أنا المغاربة تبارك الله يعملوا امتداج في شقة الفطر سي رابيد سي équilibré فيه الماء فيه جو فيه الغلة une petite pause ومن بعد ils reprennent la bouffe c'est plus animé. بينما نحن في تونس فما برشا ناس qui ont une addiction عندهم إدمان مثلا على الكارتة مازال كي يشق فطرو يعمل ضربة بريك شربة ويخرج ياكل حاجة في الدروج باش تطاولة في القهوة. الاديكسيون للكارت هذايا كما قلت لك انطلاقه جديده هو رمضان ماذا بينا تكون انطلاقه جديده للرياضه خاطر نحن نحاربوا في السيدونتاريتي اللي هي اسباب من الاسباب الرئيسيه في لي فاكتور دو ريسك في الامراض الكل. دونك نحبوا الناس يتحركوا حتى شويه خير ما بلاش. فوالا شويه هذيك معناتها مثلا المراه تقول لك انا الدار والصغار والخدمه معناتها كومون elle va faire. والله تنجم في دارها تنجم تدير نجم تعمل شويه دي زيكزارسيس خاطر هو الرياضه كما قلنا سي ان اوتي ثيرابوتيك نجمو نعمل فيه لو فولي ريدوكاسيونيل. Il est admis que مثلا de nos jours le mal du dos عند الناس الكل على الاقل تنجم في الدار تعمل un renforcement pour le dos un renforcement pour مثلا pour les muscles de la معناها pour les muscles du corps en fonction de la personne. تنجم دونك تعمل برشا حاجات حتى في دارها تنجم تخرج تعمل un petit quart d'heure pour faire des courses ولا باش تجيب حاجه 20 minutes. Sur place, elle peut s'entraîner avec des exercices d'étirement, de gainage, de respiration surtout et de détente. خاطر ما ماجيناش نحن نبداو نغسل الماكله هكا ولا فما شكون ما نجمش يرقد افيك سا يساشارني يقعد يحب يرقد alors que يخرج يعمل مشرة يعمل un peu d'exercice معناها bien dosé c'est beaucoup mieux c'est beaucoup plus bénéfique. À faire une pompe tous les soirs ça totalise 30 pompes à la fin. C'est déjà ça. Donc هذاك هو دونك نحن ماذا بينا اللي في هذايا باش نبداو خاطر فما اون بوبولاسيون اللي يبداو في رمضان. إلا ننبهوهم ونقولوا لهم ماذا بيكم ما تبداوش تلوجوا على لي سونساسيون اونسيان. Donc en fin de compte contrairement à certaines idées reçues نجمو نبداو سبور في رمضان. نجمو نبداو في رمضان فرصة هو باش خاطر بما أن عندنا عزيمة باش نصوموا وعندنا معناها الوقت هو اللي الكونترات نتاعو اما نجمو نبداو نعملوا رياضة في رمضان بشوية بعد 30 يوم تلقى روحك ديجا عملت ريكونديسيونمون فيزيك وتنجم تواصل بعد رمضان. هو الهدف مش في رمضان هو سي تواصل ماك تعرف
عاده يعني نفع القوس بالنسبه للنساء عاده معروفين يعملوا لي ريجيم قبل الصيف حتى نروحي للصيف. حتى الرجال اللي مغرومين زاد بالبادي بيلدينغ لا ميسكولاسيون يدخلوا سالة سبور هكا زاد كيف قبل الصيف. الهدف هو التواصل خاطر معناها الرياضه هي من اهم انواع معناها من اهم الطرق نتاع العلاج ونتاع البيرفورمانس معناها aussi bien physique qu'intellectuelle. Tout à l'heure, au fait, Walid, il y a la marche, mais il y a aussi la natation. La natation, oui. La natation, هنا بما أننا الحمد لله بالنسبة للناس اللي يسكنوا معناها قراب على البحر فما شكون يمشي للبيسين زادا كيف يعملوا لاكوا ستريتشينغ لاكوا ريدوكاسيون لا مارش دون لو جدا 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 مهمة. معناتها حاجات خفاف. حاجات خفاف في البحر سي ميوز انكور كيما اللي كانوا قبل معناها يمشيو في البحر لا تالوسوثيرابي هي وفات الهواء نتاع البحر لو سوليل لو تو l'écosystème la sécurité pour les articulations aussi donc une marche dans l'eau c'est extraordinaire voilà. D'accord. Donc on peut faire du sport. On peut faire du sport et vivre le sport. Vivre le sport. Oui. حاجة أخرى معي وليد donc étant ainsi كيف le médecin de l'équipe nationale taekwondo donc pour les sportifs professionnels est-ce qu'il y a donc comme les sportifs qui les sont comme les sportifs les majouches donc pour les sportifs et les majouches ils gardent un rythme de l'entraînement mais pour les sportifs qui jeûnent ou probablement مثلا نجموا يشاركوا في des compétitions à l'étranger voilà des compétitions de haut niveau est-ce que la performance نتاعهم ما تتمسش مع Oui, tout à fait juste. C'est très, la question elle est pertinente. بالنسبة للسبورتيف اللي عندهم des échéances في رمضان. وهذا يدور برشا أبحاث قاعدة تعمل منذ معناها 10 سنين قاعدين نبحثوا على كيفاش نعملوا باش نحافظوا على البيرفورمانس في رمضان. الأبحاث الكل اللي تعملت ورات اللي فما une baisse de la performance, une baisse notable de la performance durant de l'activité de la performance durant Ramadan. Et donc هنا يقع التساؤل شنو الحاجات اللي يخليونا نجموا نحسنوا هالبيرفورمانس هذيا. عادة البيرفورمانس فيها برشا beaucoup de paramètres. دونك نجموا ما نقويوش مثلا حاجه معينه ونقويو حاجات اخرين مثلا نجم ما نعملش انا ترافاي دو فورس مي جو ترافاي اكثر لاجيليتي لا بريسيزيون الدقه دونك فما حاجات يتخدموا. اما بالنسبه للسبورتيف دو نيفو عاده في رمضان ما يكونوش معناها فريمون او توب سوف كو وقت يكون عندهم ان كادر ان ستاف تكنيك فريمون يكون صحيح برشا. دور نحبثوا كما قلت لك قبيله نحبثوا نرنيهم في قاعات مغلقه على خاطر اكبر مشكله هي مع الصيام مش معناها الريستريكسيون هذيا الابستينونس نتاع الماكله والشرب مده ساعات طويله ما خاصه الطقس اللي عندنا السخانه والرطوبه. شنو نجموا ناكلوا كي باش نعملوا سبور معناتها في السحور pour avoir les réserves nécessaires durant la journée اذا كان باش نعملوا سبور pendant la journée والا اذا كان عملناه بعد ما تقبل شقل الفطر قد شنو نجموا ناكلوا بعد شقل الفطر pour restituer ce qu'on a perdu. بالطبيعه لو ستريس فيزيك لو ستريس معناها engendré par le sport l'activité physique يلزموا حاجات bien spécifiques باش نجموا نرجعوا ونعوضوا الحاجات اللي خسرناهم بالعرق نوتامون الماء والاملاح والفيتامينات. نحن الحمد لله بلاد مثلا الحبوب برشا توانسه تقول له اشرب لترتين ماء ولا 3 لترات ماء ما يعرفش كيفاش. Donc la bonne répartition serait la meilleure chose serait de diversifier. نوع عندك كاس بسيسه نجم تشرب نجم كاس ماء. هنا الماء مش شرط هي ماء معناتها اي نجم سوائل. هنا نبه الناس من شرب الماء البارد ماهوش باهي. اي برشا اولاد بعد ما الماتش نتاع الكره يدخلوا طول مع شقان مع المغرب معناتها يشربوا طول من الريفريجيراتور. اكبر خطر هذايا ماهوش باهي حتى تعرف كي الحديد من سخانه البرد وش يعمل فما بالك كيفاش ينجم واحد يعمل هكاك البند. دونك ماذا بينا الماء تومبيراتور امبيونت في الظل والا على ليميت مسخون. بوركوا با المسخون عنده مش بيه برشا سي كونترينيون في الانفيزيون سا باس. دونك عندنا مثلا نحن بدات الحبوب كاس بسيسه خارق العاده اليمون معناها هذاك غذاء متوازن للبسيسه فيها برشا حبوب فيها برشا حديد فيها برشا فيتامينات خارق العاده هكا ولا السوائل الاخرين نشربهم شو عاده في الشوربه. هنا كيف زي التوانسه نحبوا نحن عاده حاجات الشوربه في خاصه في رمضان لي جو بون لي فروي اهم من لي جو ما يسالش حتى لي جو المهم يقع شرب الماء بطريقه كبيره في شقل الفطر ومن بعد tout au long de la soirée حتى للسحور. ديما تنصحوا انتم كي نقولوا 3 لتر الماء راهو مش بشرط هي العباد تعرفش معناتها 3 لتر كي نقولوا بالكاس كاس ستاندار معناتها قداش تجي من كاس؟ بالكاس بون 8 10 كيسان 12 انا قاعده نقولها
هكا معناها نقول اللي لازم تشرب قبل ما تعطش. لو فات اللي تاخذ انت وعي باهميه المياه في حمايه العضلات نتاعك، المفاصل نتاعك، المخ نتاعك، النظر، كل شيء. الماء مهم جدا، مخلوقين 70% دونك اولويه هي الماء، خاصه في السخانه اللي موجوده ونحن توا في معناها فصل الصيف، دونك مع زاد الرطوبه الماء ضروري برشا. معناتها ما تستناش السونساسيون تاع العطش، لازمك تشرب قبل ما تعطش، ويفو ديفيرسيفي باش ما يقلق زاد واحد تقول نشرب 5 ستيكات. الماء يفلتر امبوسيبل يغسل قبل ما يبدا يشرب، دونك لازم واحد ينوع شويه. بالنسبه للماكله خاصه لي سكرولون فو معناها ريستوري في السحور وحتى زاد في العشاء. يفو ريستوري لي ريزيرف اون جليكوجين اللي هو عاده باللي سكرولون، لي بات الدنتي ولا الخبز ولا حتى اللي يطيبوا في ديارهم هذاك الخبز الملاوي ولا المهم حاجه تكون متوازنه وتكون تمثل ماكسيموم 30%. هذا اون دور دو شق الفطر من الحاجه الكل. يلزم ناخذ برشا زاده معناها زلاليات البروتين اوسي، لي ليبيد مهمين جدا زاد اوسي. دونك يلزم نحاولوا ناكلوا بطريقه متوازنه وسونز اكسي. والكفتاجي يقبلوا عليه ياسر في السحور، ماك تعرف ما يصيرش هذيك ثقافتنا. ونحن اهم حاجه في الماكله تكون اون امبيونس كونفيفيال، مش تاكل كيما جاي رابيدمون. المراه تعدي 8 ولا 4 سوايع في الكوزينه ومن بعد حتى بلاصتك ما تسخنهاش. يفو سو بوزي بروندرو سون طون، تفرج مليح، تاكل مليح. لا كونفيفياليتي مهمه جدا حتى في عمليه الامتصاص في البدن نتاعنا. وقت الفرحه فرحه الصائم هي وفات، وفرحه اللمه. شكون يعمل 1000 كيلومترات باش يجي يعدي رمضان في تونس نوتامون الفولي هذايا. دونك الماكله با ديكسي في الماء، مرحبا الماء على بعضه معناها هذا معناها بك بالانواع الكل، وخاصه وجبه السحور. خاطر مع رمضان اكبر مشكله فما سي لي تروبل دو ريتم دو في انجندري بار لي فيي تارديف. نسهروا برشا في رمضان هكا ولا النوم مفرعس، لي سيكل دو سوميل سون ايكورتي voire même inversé. هذاك اللي يخلي الريكوبيراسيون يتعب. هذاك علاش السبور لازم يكون دو فاسون ريزونابل ريزوني، ماكش باش تعمل بيرفورمانس، بالعكس باش تعمل اكتيفيتي باش ترتحك جسمانيا. هذاك علاش ضروري تعمل فيها برشا ايشوفمون وتعمل فيها برشا ستريتشينغ افيك اون بون ريسبيراسيون كونسيونت. اي فوالا pour que tout se passe bien في رمضان. بالطبيعه هو شهر فيرتيل لكل شيء، للعبادات، للرياضه، لصله الرحم، لي سورتي، لي ديكوفيرت. في رمضان فما ناس يعملوا رياضه، يخرج يمشي للقريه، يمشي تستور، باش يخرج بالبني يتعرف على الناس، يمشي على ساقيه يعملها ساعه من غير ما يشعر. فهمت؟ دونك هذا كله نحن نجموا كان نحثوا توانسه عليهم، اخرجوا فرهدوا، امشيوا، البسوا سبيدريات باهيين وامشيوا. مش لي كروند سيرفاس، مي تنجموا تمشيوا على برشا بلايص دون لا ناتور ولا حتى في بلايص بعد علينا. ميرسي. جو vous en prie. وليد. ان شاء الله رمضانكم معكم. ان شاء الله مبروك سنين دايما. ان شاء الله مبروك.